أعزائي التلاميذ، عزيزاتي التلميذات، أهلا ومرحبا بكم جميعا. في هذا المقطع الجديد سنتوقف عند مجزوءة الطبيعة والثقافة، وبالتحديد المحور الأول: التمييز بين الطبيعة والثقافة. نبدأ أولا بتذكير بسيط بأهم العناصر الفكرية التي توقفنا عندها في الحصة السابقة، حيث تعرفنا على مفهوم الطبيعة وكذا أيضا دلالة مفهوم الثقافة. وقلنا إن مفهوم الطبيعة في دلالته اللغوية يعني الخليقة أو السجية، أما في الدلالة الفلسفية فيعرفه لالاند بأنه كل ما يوجد في الكائن بحكم الإرث البيولوجي، أي ما يولد مع الإنسان. فلونك، قامتك، كل هذه الأمور لست أنت من يختارها، بل تولد معك ولا دخل لك فيها. كما قد نشير أيضا بلفظة الطبيعة إلى العالم الفيزيقي المادي من أشجار ووديان وجبال وغير ذلك. أما مفهوم الثقافة في دلالته اللغوية فيعني الفطنة والحدق والمعرفة. نقول هذا الشخص شخص مثقف، بمعنى شخص يمتلك معارف، يمتلك حدقا وفطنة أيضا. أما من ناحية الأنثروبولوجيا فيعرف إدوارد تايلور مفهوم الثقافة بأنه الكل. نسطر على مفهوم الكل المركب الذي يشمل العادات، التقاليد، الأعراف، الفن، المعارف، القوانين، كل هذه الأمور والتي يكتسبها نعم، نركز على مفهوم يكتسبها الفرد باعتباره عضوا داخل المجتمع. إذا نكتسبها، نتعلمها من خلال التربية، التنشئة الاجتماعية والتجربة وغير ذلك من الأمور. كما توقفنا أيضا من خلال نص بيلز الوارد في الكتاب المدرسي رحاب الفلسفة الصفحة 73، والذي تعرفنا من خلاله عن ما يميز الإنسان عن الحيوان، وعن ما يجعل من الإنسان كائنا ينفرد بالثقافة. ذلك أن الإنسان كما لاحظ بيلز له أنماط سلوك متعددة ومختلفة ومتباينة، وهذا راجع بالدرجة الأولى إلى قدرته الهائلة على التعلم والاكتساب. وبالتالي الإنسان كائن قادر على تجاوز نظام الطبيعة وإبداع نظام الثقافة، قادر على الخروج من شرنقة الطبيعة إلى نماذج أو إلى إبداع وابتكار نماذج من السلوك، هي نماذج ثقافية، على عكس الحيوان الذي له نمط سلوك واحد ومتشابه وموحد ونمطي. وهذا فسر بكونه يمتلك قدرة محدودة جدا على التعلم والاكتساب، وهذا ما يجعله يبقى دائما تحت الضرورة البيولوجية الطبيعية. إنه كائن خاضع للضرورة البيولوجية. من هذا المنطلق نتساءل: إذا كان الإنسان كائنا يجمع بين بعدين أساسيين، بعد ثقافي وبعد طبيعي، فهل يمكن التمييز بين البعد الطبيعي والبعد الثقافي في الإنسان؟ إذا كان الجواب بالإيجاب فكيف؟ كلود ليفي ستراوس هو أحد المفكرين الذين اهتموا بهذا الإشكال. لكن أولا، من هو كلود ليفي ستراوس؟ كلود ليفي ستراوس أنثروبولوجي فرنسي عاش ما بين 1908 و 2009. من أهم أعماله كتاب الأنثروبولوجيا البنيوية، وكتاب العرق والتاريخ، وكتاب مداريات حزينة. في نصه الوارد في الكتاب المدرسي رحاب الفلسفة الصفحة 76 يقر كلود ليفي ستراوس بصعوبة التمييز الواقعي بين ما هو طبيعي وما هو ثقافي لماذا؟ لأن الإنسان في نظره من جهة كائن خاضع للضرورة البيولوجية، ومن جهة ثانية هو كائن اجتماعي ثقافي. هذا ينتج عنه بالضرورة التداخل والتمفصل بين هذين البعدين، بحيث لا نستطيع أن نميز
بين تأثير البعد الطبيعي وتجلياته وتأثير البعد الثقافي وتمظهراته. لتأكيد هذه الصعوبة ولإبراز هذا التمفصل وهذا التداخل، يقدم ستراوس مثال خوف الطفل من الظلام. هذا الخوف هل نفسره بإرجاعه إلى ما هو طبيعي بيولوجي، أي إلى الغريزة الحيوانية في الإنسان، أم نرجعه إلى ما هو ثقافي اجتماعي، تأثير حكايات مربيته التي ربما كانت تحمل صورة مرعبة عن الظلام وعن وقائع الظلام، ترسخت واقترنت في نفس الطفل بما هو مخيف. من هنا يقترح ستراوس: ما دامت هناك إمكانية أو صعوبة في التمييز الواقعي بين ما هو طبيعي وما هو ثقافي، إمكانية أخرى، إمكانية التمييز النظري المنهجي، وذلك بالاعتماد على معياري القاعدة والكونية. فالسلوك البشري إما سلوك تحضر فيه القاعدة أو سلوك تغيب عنه القاعدة. لكن ما المقصود أولا بالقاعدة؟ القاعدة هي كل الضوابط الاجتماعية التي تحكم سلوك الأفراد داخل المجتمع. فالسلوك الذي تغيب فيه القاعدة هو سلوك يتميز بالكونية والعمومية، بمعنى سلوك مشترك بين جميع البشر بغض النظر عن اختلافاتهم الجغرافية والعرقية والإثنية وغير ذلك، يعني إنه سلوك عام، وبالتالي فهو سلوك طبيعي بيولوجي، مثل البكاء، النوم، إلى غير ذلك. أو في المقابل سلوك تحضر فيه القاعدة وتغيب عنه الكونية والضرورة، وبالتالي هو سلوك يتميز بالخصوصية والنسبية، أي خاص بجماعة بشرية دون أخرى، أو خاص بمجموعة من الأشخاص دون آخرين. إذن هو سلوك خاص نسبي أيضا، وهذا ما يسمى بالسلوك الثقافي. إذن في كل مرة نجد سلوكا عاما ومشتركا وكونيا فهو سلوك طبيعي بيولوجي. في كل مرة يكون السلوك سلوكا خاضعا للقاعدة فهو سلوك نسبي وخاص، وبالتالي فهو سلوك ثقافي ومكتسب. مثال: الزواج وطقوسه. الزواج وطقوسه تختلف بين قبيلة وأخرى وبين دولة وأخرى. إذن في كل مرة نجد سلوكا خاضعا للقاعدة والنسبية والاختلاف وليس مشتركا بين جميع الناس، فذلك سلوك ثقافي. مثال أيضا اللغة هي سلوك ثقافي، فنجد أنها تتعدد وتختلف باختلاف العرقيات وباختلاف الشعوب والإثنيات وغير ذلك. إذن لو أردنا أن نأخذ مثلا الصوت، إصدار الأصوات مسألة طبيعية، كلنا نستطيع إصدار الأصوات، لكن تحويل هذه الأصوات إلى رموز دالة هذا سلوك ثقافي. إذن خلاصة القول: من الصعب جدا التمييز الواقعي بين ما هو طبيعي وما هو ثقافي في الإنسان، نظرا للتمصل والتداخل بين هذين البعدين، إلا أنه يمكن التمييز النظري المنهجي بالاعتماد على معيار القاعدة والكونية. فالسلوك الخاضع للقاعدة سلوك ثقافي ونسبي، أما السلوك الخاضع للكونية فهو طبيعي ومطلق وعام. أعزائي عزيزتي التلاميذ والتلميذات، إلى هنا تنتهي حصتنا، وإلى اللقاء، وشكرا على حسن الإصغاء والمتابعة.